عبد الله، اذا تنشرن عن والدي. هلا. عقبال لك. اكبر والعب جوله، ما رحم حالي. مالح ابو تلوت. انا. ياك اليوم. ها؟ ياك اليوم. عيد ميلاد ابويا. عيد ميلاد ابوي. صار عمرك؟ 51. يا انا منين؟ 62. كل خير. شارع مال كراده باسمك انت؟ عقب باكر اطلع تقاعد. اي 50، 60، 62. إيه، 50. ها شنو؟ رجعت زغرت؟ وقت تروح تحج؟ عقب باكر. وقت تروح تحج؟ عقب باكر. كلها لحم، كلها لحم. نعم. بتعيق. اضربك بكره. مارد مارد. شنو؟ مارد. هذا. مارد. هذا.